مسا الخير عليكم. بعد ما كنا عند الشاف نوال ويحيى، درت لكم juste un petit vlog مع الشيفان هايلين. فطور عند زيت وزعتر عند الشاف منذر، كان فطور سوري روعة. نقول له شكرا شكرا شاف منذر. Oui ماما، شوفوني مع من راني مع الشيف منذر. Les abonnés تاع اليوتيوب. رانا اليوم مع وسيله، ça fait plaisir تلاقيت بك وسيله. الله ان شاء الله نتلاقاو غير في يسلمك. الفرح ان شاء الله. ربي يحفظك. وكما كنتم تشوفوا رانا عند منذر. Oui. كنا عندنا والو ختمناها بمنذر. معانا. يعني ما شاء الله، ان شاء الله نزيدوا نتلاقاو ان شاء الله. كلمة ل mes abonnés. Mes abonnés تاع وسيله، وسيلة ما تشوفوهاش يوتيوب. في اليوتيوب هكا ولا في المواقع، تشوفوها face à face بزاف هايلة vrai، je وتضحكوا تضحكوا مع وسيله، ما شاء الله، الله يبارك. انا ما كنت نعرفها، ربي يحفظك. كنت نعرفها غير في المواقع تاع التواصل الاجتماعي، ça fait 2 ans et demi، mais كي عرفتها هكا عن face à face، voilà، بزاف هايلة. ومرحبا بكم هنا في زيت وزعتر. ربي يحفظكم. Voilà، donc رانا عند الشيف منذر. احلى شيف. الله يخلي ايامك يا الله رب. يسلمك. احلى ناس يسلمك. واهلا وسهلا فيكم اي وقت. اهلا فيك، اهلا فيك. على هاي عندنا الفلافل كبه مشويه، وعندنا اللبنة، ودوك تشوفوا المقبلات. يلا. المتواضع. انا راني بزاف. مع الشيف Voilà، وبلا ما نحكي لكم وسيلة وفيها شاورما. شاورما عربي. وعندك شاف ورده كوموندات شاورما ماشي عربيه، قوريه. كاع mes abonnés، شيف هشام. شاورما قوريه. بالبرغل ولا فيها البرغل. فيها البرغل. شاورما بالبرغل، بطاطا، وعندك وسيلة. الفلافل. Tu sais وسيلة Bien sûr. راهي régime. Bien sûr، régime وخدتها بالفلافل واللبنه. قالت لك ناكل انا غير السلطه. السلطه، oui، السلطه. هذه هي، هذا هو المنيو تاع اليوم كيما راكم تشوفوا فيه، ما شاء الله، ماكله بزاف. كما راكم تشوفوا، احلى فطور مع احلى الشيفان، شيف وردة والشيف هشام، عند الشيف منذر زيت والزعتر. بقاو على خير.